بصوا طاطا اهي، هي ومزيكا. ابو اكتبوا لنا في التعليقات، ما تنسوش قولوا ايه زياد خطيب الطاطا، ما تنسوش اهي. اهي بصوا يا جماعه، لا كلهم اخوات. بصوا اهو شايفين اهو، اهو شايفين اهو. نعدي يلا، بس اهم حاجه ان احنا بصوا اهو العيال، بصوا بتحب بعض ازاي، شايفين اهو. واحمد اهو، شيلوا الخط يا واد يا زياد، الواد ده اديله غطين، اديله غطين. اهو شايفين زياد شال احمد، شفتوا هدفه فين اهو. وادي بقى طبعا شايفين بقى شاطئ الغرام. احنا فين بقى؟ في شاطئ الغرام، ما شاء الله تبارك الله. بصوا وادي اللعبه اهي، ادي موتوسيكل البحر اهو، العيال هيأجروه. بصوا اهو شايفين الموزه برضه، هوريها لكم، العيال هيأجروها. هوريكم كل حاجه معانا في البحر. انتوا شايفين ادي الحلاوه اهي، شايفين شاطئ الغرام اهي. احنا يا جماعه بقى عشان اللي هيقولوا لنا على التصوير ما بنعرفش نصور قوي، عشان احنا معانا ناس بتطلع يعني ما بتطلعش معانا في التصوير، ده اللي مقيدنا ماشي. واحنا صراحه بقى جايين نتفسح، مش جايين ندور على التصوير. العيال بقى ايه عاوزين يتمتعوا براحتهم، يقولوا لي كل حاجه تصوير تصوير، جابوا لي عقده. شايفين بصوا ادي الغرام اهو، بقى الحمام السباحة. بصوا شايفينه فين نوسة ياد والعيال؟ زياد اهو ومحمود اهو. عارفه تلاقي نوسة وهم فين؟ هناك في الحمام السباحة اهو، في الحمام السباحة التاني. النهارده حمام السباحة بص زحمة ازاي، شايفة؟ والعيال في الحمام السباحة التاني ايه؟ اهو شايفين زيادة اهو. هو العيال الثانية فين يا؟ العيال الثانية فين؟ في الحمام السباحة التاني صح؟ اهو اه ما انا قلت لك. بص قرموطي محمود اهو. صراحة متعة يا جماعة. بورتا اللي ما جاش ايه؟ نعم عاوزة تنزلي؟ كلموا كوكو عاوزة تنزل اهي. كوكو عاوزة تنزل، شايفين كوكو عاوزة تنزل اهي. انت لسه طالعة يا كوكو خلاص. بورتا يا جماعة تحفة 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 تحفة. والسكرية عاملة ازاي؟ شايفين السكرية طبعا بقى. بصوا انا قلت بقى الاجوال اخدها لكم ايه اهي. بصوا زياد ومحمود بصوا اهو، زياد شايل محمود اهو. شايفين بصوا، بصوا طاطا اهي، طاطا ونوسه اهم جايين. بصوا ورماسي واحمد ابني اهو، لو العربيه يا ريماس اهي. انتوا كنتوا هنا ليه؟ اهي اهي اتكلموا اهو. بص موسى اهي. لا لا فين؟ اه ما عشان دول خلاص طلعوا اللي هناك راحوا من جيتوا قفل زياد. زياد اتقفل اللي هناك، جم قفلوا ده، قفلوا اللي هناك جم قفلوا ده. بص لو
كلمي لالا. بصوا لالا اهي. راح فين يا نوسه؟ ما لسه الناس موجوده اهي. الناس موجوده. الحزن مش قادر اشيل طاطا. لا يا بنتك انت تقيله كده ليه؟ اطلع من على السلم. يا لهوي عليك. هيحطك وين خلاص. تعالوا بقى من هنا. ايوه كده. البنت اللي ماس فين؟ الشبشب بتاعي. الشبشب مين اللي اتسال؟ عايزة تنزل بحر؟ انت مش بقيتيش بحر؟ لا ده انت اتجرأتي قوي. واجي بقى طبعا شايفين الجيش بيقول لك اتصرف. ما شاء الله تبارك الله. بصوا طبخنا بقى النهارده فين؟ في المصيف. بصوا طبخت لهم ايه ده انا هوريكم. كله يصلي على النبي وكله يقول ما شاء الله. تعالوا اتغدوا معانا بعد ما جينا بقى من البحر. بصوا عملنا رز بشعريه اهو. شايفين؟ قولوا شايفين. واجي بقى شايفين الفاصوليا الخضراء. خوبي على الفاصوليا الخضراء ما شاء الله. بصوا واخدوا بقى فاصوليا خضراء اهي. تعالوا كلوا معانا. كل اللي في ايه في بورتا مطروح يجي عند الموتوته ياكل. البنت يونس انا اتكلم وهي تفضل تضحك. يجي ياكل معانا ايه اهي. تلاقي كلهم لسه ما كلوش وتلاقيهم ما عملوش اكل. امي لسه هتبدا في اللحم. بس على النبي مش عايزه اقول كده تقول لها تعالي تاخد شويه فاصوليا. واجي بقى ما شاء الله تبارك الله. تعالوا كلوا معانا. بصوا حتى المخلل. بصوا الفاصوليا الخضراء. شايفين؟ قولوا شايفين. بصوا شايفين؟ قلت لهم نجيب الترابيزه وناكل في البرندة. قالوا لا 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 احنا هناكل في الارض. احنا جينا وجعنا من البحر والايه والكراسي. تحفه تحفه تحفه. شايفين؟ انفتح. الاكل البيتي بيتي برضه عشان تبقوا عارفين. مهما بناكل بره ما بنشبعش الا في بيتنا. ويلا بقول لكم سلام عشان ايه الجمهور كله هيقعد